وشحال في عمرك حرقت خو؟ كان عندي شهر من اللي قفلت 14. هيا قلت لما، قلت لها ما انا ما قدش نصبر هنا، قلت لها كاش ما بانت حرقه ولا. Déjà la preuve في ودني ضيعوني، وفي نص البحر شغل المي بدا يقلع، صاي وهران ما ولاش تبان، ما شغل حسبت راني النوم. كنت تبان صغير هكا 13 سنه. صغير، شغل ركبوني معاهم حسبوني نسكن تماك. في اليكونت خويا ما درنا والو، دخلت لل foyer ما قديتش نرقد. تسمى passeport ما عندكش؟ Non، ما عنديش. وما خممتش باللي تسحق même passeport؟ الاخر pièce d'identité ما كنتش عندي. كنا نشوف بلي les mineurs، اسمح لي على الكلمه، بصح راهم ضايعين اخو. La plupart. انا نتحمل مسؤوليتي parce que نشوف. واه، هنا les mineurs ما يبروفيتو فيهم. ديرها. Surtout الا ما كنتش تعرف يدوك يخونوا بيك، يقول لك زعما او روح انت mineur ما يديروا لك والو، روح تشو دير لي هادي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا العزاز يا اللواز، مرحبا بكم في قناة العزيز دي زاد. كل جمعة جمعة مباركة بإذن الله. اللي راهو جديد في القناة ما تنساش ديرنا abonner، j'aime، وتبارطاجي لصاحبك وتساعدنا لتقديم المزيد. اليوم فيديو، انا d'habitude ما نديرش les mineurs في القناة تاعي، اليوم جبت لكم mineur باش يوضح واحد الامور هكذايا هكذا، الناس اللي راهي في البلاد تولي تعرف، وهنايا اللي راهم هنايا يولوا يعرفوا، parce que كاين بزاف كيما نقولوا entre parenthèses des conneries راهم يهضروهم في les réseaux sociaux، و mineur يريح mineur. وانا على بالي باللي هذا الفيديو راني دايرها ماشي باش نحرضوا les mineurs ولا باش نوروا لهم باللي هنا ماشي جنه، وباللي راك جاي تتمرمد، وباللي راك جاي يصرى فيك الباطل. Voilà، donc كيما نقولوا حنا الفيديو راهي باين عليه. من ندخلوا ان شاء الله في الفيديو تاع خونا نبيل، juste مور l'intro تفهموا علاش راني نهضر هكذا. Let's go. السلام عليكم خو. السلام ورحمة الله. Ça va حبيبي، bien؟ Ça va والله الحمد لله. يا خويا مرحبا بك في قناة العزيز ديزاد. الله يحفظك. Ça fait plaisir اخو. كي سماك الله انت اخو؟ نبيل. نبيل، منينك انت؟ ما الوهران، centre-ville في وهران. كافينياك عربي بن مهيدي. الله يبارك. آه. تحياتنا الناس وهران وال 31 كاع وعرب 31. قول كلمة لولاد حومتك خو. Dédicace هذه للناس كافينياك ولاد حومتي، ربي يخليكم ونموت عليكم. توحشتهم شوية اخو؟ توحشتهم، الحومه باينة توحشها. بزاف. بزاف خويا والله. توحشتها. توحشت الحومه، توحشت الناس، ها كبرت فيها راك فاهم. Bien sûr. ايوا شغل كنت صغير خرجت منها، سما هذيك الحنانه تاع الحومه تقعد فيك toujours. تقعد bien sûr. تقعد فيك. تقعد bien والله. sûr. انت شحال في عمرك دوكا؟ انا عندي 17 ونص، باقي لي 6 اشهر هكا ونقفل 18 في نوفمبر. بصح راني نشوف وانت وشحال في عمرك حرقت خو؟ كان عندي شهر من اللي قفلت 14، في نوفمبر قفلت 14، في ديسمبر حرقت النهار التالي تاع 2022. سما 14 سنة كنت في اوروبا هكذا؟ واه. حراك. حرقت انا 2022 وصلت 2023. علاش خو؟ Parce que شغل النهار التالي نهار واه، راك فاهم، réveillon. Réveillon. حرقناك شغل انا bon كنت غادي نحكي لك من البداية. صحيت حنا فاهم. باش نتفاهموا، احكي لي واش كاين انت، واش من الحاجة اللي خلاتك تحرق، وشغل نشوف باللي حنا الموقف تاع القناة والموقف تاعي ما يتبدلش. Le mineur هنا ما عندوش واش يجي يدير، parce que مازال عقلك صغير. ما رانيش نستصغر فيك، c'est juste en général، parce que انا واش شفت كمية les mineurs اللي هنايا وكوتوايت عباد، شغل ال mineur مازالك صغير. مازال صغير. مازالك صغير والكبير ربي سبحانه. على كل حال تفضل احكي لي في البلاد كيفاش انا في البلاد صراو لي صوالح شغل ما تبقاش تستحملهم. قريت انت اخو؟ قريت، كنت في CEM. ومن بعد واش درت؟ في القراية كنت نقرا، من بعد بداو يصروا لي صوالح كيما شغل بويا اللي رباني مات. صحيح. فاهم، صراو لي مشاكل، وزيد تاني كنت مريض من ودني، زاد الطبة تماك ما درنا والو، تقبوا لي ودني كتسيل لي بالدم وكاع. وين هادية؟ في وهران في ميرامار. شغل من كنت صغير كنت نروح عند الطباء، شغل كانوا يدخلوا لي واحد الصوالح هنايا، ودني انتقبت. كيفاش تقبت ودنك؟ كان يدخل لي واحد الحديدة الداخل، هذيك الحديدة ما على باليش كاع صرات infection، من بعد الدم ولا يسيل وكاع، سما ما كنتش نقد نصبر وما عييت نداوي ندير les baris وما درنا والو. هيا قلت لما، قلت لها ما انا ما قدش نصبر هنا، قلت لها كاش ما بانت حرقه ولا عيطي لي نروح direct. وباباك كيفاش عندك باباك؟ انا بويا شغل انا كي زدت ما وبويا طلقوا. صحيح. فاهم، وعاودت تزوجت بواحد اخر اسبانيولي. صحيت. دخل الاسلام وكاع، كان يروح الله يبارك، معاه، ما كان شاء الله. يصلي يصوم معانا. الله يبارك ما شاء الله. ايا شغل من واحد الخطرة في السبيطار، انا عاقل بالجمعة، دار AVC. وين في البلاد هذه؟ في البلاد، شغل كان يخدم، هو كان ingénieur، كان الله يخدم يبارك. يطلع بطيمات وكاع، من بعد يطرزقوه. فاهم شغل يقول له دوك نخلصك دوك نخلصك، ايا ما يخلصوش. واحد الخطرة كان يخدم في الاخر في اندلس. Les Andalouses. اه les Andalouses كان. هذاك واسمو piscine وكان عارف. هذيك piscine هو اللي بناها تماك، هو اللي دار لهم. C'est un ingénieur. واه. اسبانيولي اسبانيولي. واه origine. ماشي جزائري. Non. اسبانيولي. Non، اسبانيولي. ايا بالضغط والضغوطات وكاع ما كانوش يخلصوه. ايا بالجمعة انا عقل نوض الصباح، انا رحت نبيع واحد ال vélo تاعي، كي وليت لقيت l'ambulance مقاريه شي كاين. ما انا فهمت والو. اه ما فهمت، قلت عادي عندنا ولا. طلعت للدار قلت لهم شي كاين، قالوا لي زعما بوك راح للسبيطار. هيا رحت طلعت direct لل plateau. قبل ما باش نفهموا، هذا بوك اللي مربيك؟ واه اللي مربي. بوك. هو اللي رباني. صحيح، تفضل. اسبانيولي. اه هيا طلعت منا، قال لك ما دوك نشوفوا شا عنده منا، la tension طلعت. هيا ساعة انا قلت ما كان والو، قلت بالك غير يطلع هكا يفوتوا عليه يعاود يخرج. من بعد قعدنا، طولت الحياة شهر ما بان والو، زاد شهر و23 يوم. كان كوما خو. كان كوما، شهر و23 يوم هو كوما، ما ينوضش كاع. كانت تما تطلع عنده كل يوم صباح وعشية، كانت توجد له الماكلة، دير له les soupes parce que ما يقدش ياكل، كانوا ياكلوه بال tuyau. وهذا من تقلق برك. واه من طرطق له. التقلاق، من التقلاق بزاف. ايا انا عاقل كنت في 2019 كانت Coupe d'Afrique. نهار اللي تكاليفينا وكاع، كانت عنده obligé يدير opération parce que الدم طلع له للراس شغل. وهذه كان كوما. واه كان كوما. وفطن بصح ولا ما فطنش؟ ما كاع. فطنش كاع والو، كان يفطن هكا، كان شغل كانوا يسمعوه يقول الاسم تاع خويا الكبير، خويا الكبير سموه غانو، كان شغل يقول لهم غانو غانو. ايوا شغل صاي ما عندنا ما نديرو. اه لازم يوبيري دوك. واه لازم يدير opération. خصك حاب تقول خطا طبي. خطا طبي déjà فينا حنا، انا فيا ها la preuve. هذا hôpital في وهران؟ واه في بلاطو. اه في وهران. واه l'hôpital تاع plateau. Déjà la preuve في ودني ضيعوني، ما كنتش نسمع غاية، وكانوا déjà كي ما تسمعش كي يهدر معك واحد زعما تقول له منه يحسبك راك دير فيها بالعاني، هو ما على بالش. دوكا ما تسمعش غاية خو؟ لا الحمد لله يا ربي انا جاي. اه تفضل. ايوا واحد الخطرة وانا عاقل بالسبت نط منا رحت نلعب play مع صحابي في الحومه تما، عيطت لي ما قالت لي نبيل روح. هذه من بعد ما مات ما مات سيد. من بعد واه، هذيك في 2019 من بعد. تاثرت انت شغل هذاك باباك. واه même في 2021 ثاني ماتت جاتي، فاهم. ايا في 2022 جا الوقت. شحال كان في عمرك في 2022؟ كان عندي 13. خو 13 سنة يما كانت مازال تمد لي 20000 كش ما ناكل خو. تسمى la génération ماشي كيف كيف، تخمامكم وتخمامنا ماشي كيف كيف. انا كنت داير في راسي نحرق. في راسك حرقه. حرقه، ما عندي ما نقعد في بلاد. 13 سنه، واش تعرفت انت 13 سنة؟ ما خويا، انا خويا كان هنا كي كنت صغير، خويا جا majeur جا في 2018. صح عندك خوك هنا؟ Non بصح دروك ماشي هنا، هود البلاد هودو. ايوا طلعت عند امو قالت لي تحرق، قلت لها واه vas-y. شغل انا قاعد نخمم، قلت نروح ما نروحش، قلت لها واه ما نروح. زعما يماك هي اللي قالت لك تحرق؟ يما دارت ال courage وقالت لي تحرق، قلت لها صح نحرق. بدلت قشي، ايا لبست، حكمنا طاكسي رحنا للكريستل. ايا من بعد كي نزل شغل كي نزلت ايا بدات تبكي وكاع. شغل خلصت؟ باطل، جيت باطل. جيت باطل. واه باطل، ها كي تجي l'occasion ما لاخش تراطيها. المعرفه. واه معرفه. ايا من بعد هي ولات للدار، جا عندي واحد ريكيبيراني، هودنا وقعدنا في كريستل، قعدنا مريحين في الشط. من بعد جاو واحد الفلوكه جات ركبت معاهم، ايا حطوني شغل الفلوكه الحراقه كانوا في نص البحر، جات عندي فلوكه ركبتني ورحت عندهم، انا ركبت التالي. هيا ساعة قلعنا. من الموتور؟ كان مغطي والله، هذه اللي والله واحد 150 ولا 200، الله يبارك. ال guide ثاني الله يبارك، ال guide 4 سوايع هو شاد ال guidon الله يبارك، وفي نص البحر شغل مي بدا يقلع صاي وهنا ما ولاش تبان. تمتم. واو بداو يروحوا بشوية بشوية بشويه. خفت؟ ما شغل حسبت روحي النوم والله، شغل كان الليل، كنت صغير، شغل كنت خايف، فاهم، ماشي خايف خايف بصح شغل كنت مدهوش، اندهشت، شغل جاتني شغل قليه راك مريح منها تحرق. من بعد في نص البحر حبس ال bateau، شغل tuyau هو كاع في الاخر ما ولاش يطلع l'essence، حنا حسبنا كاش ما كاين. ايا من بعد ريقلاها منه، ايا قلع، وكان معنا حرقنا واحد 15 واحد ولا، كانوا معنا زوج شيرات مغربيات وكان معنا واحد handicapé. ما يمشيش carrément؟ ما على باليش، انا كي نزلت هي شغل واه. شكون حبطو؟ كي وصلنا justement انا تان من بعد سمعت قال كان معنا واحد handicapé، قعدنا نتمشوا في الطريق، من بعد الضوء ولا يبان. هياك شغل فرحنا وكاع. ايا قارينا في واحد الشط، نزلنا. ايا ال guide منا ال guide حطنا عاود ولا جابنا بربع بوادة تاع l'essence ولا وقيلا ولا بثلاثة ولا هو كانوا زوج. بعد نزلنا، انا شعلت تليفون منه. ايا كانوا شغل تفركتنا، جاو معايا ثلاثة ناس، مدية وسطيف والعلمة، جاو معايا ثلاثة. ايا كان الليل، كان وصلنا مع 11:15 هكا. ايا منا قعدنا نطلعو في جبل، طلعت في واحد الجبل صغير، وهذاك الجبل شغل يتفتت، كان l'humidité. طحت؟ شغل كي طحت، كي شفت تحت واحد 10 مترات ولا طحت. ربي سترني، كنت طحت من تماك صافي غادي صرالي حاجه. هيا طلعنا، من بعد تطلع جبل تعاود تهود، كي تعاود تطلع شغل الجبل كاع الفوقاني. هيا قعدنا نشوفو من ريحنا، قال ها وين نروحو ها وين نروحو. كي جينا هاودين شغل كانت الظلمة، وكان كاين واحد البير محفور في الجبل. يا لطيف. راني نتمشى، راني نهدر مع واحد صاحبي منا، نتمشوا نتمشوا، non هو كنت نتمشى هود. يا شغل راني نهدر مع واحد تا طاح هكا، ومزيه الحمد لله اللي كانوا دايرين شغل الشجر، كان طايح في البير، شغل مزية شد روحه. هيا جبدناه منا، ما كان والو. تمشينا من بعد هونا قاعد تحت، ريحنا عند l'autoroute. من بعد قطعنا طريق، دخلنا في واحد ال village هاكا مريحين. هيا انا حاجة الاولى قلت ما راهي تقارع فيا، لقيت نعيط لها. Bien sûr. رحت درت الويفي، شعلت الويفي، عيطت لما، ها ما وصلت ومنا فرحت. وين naviguيتو الويفي خو؟ برا كاين هكا في الديار، في ال village تلقى فوتو. هيا منا هدرت معاها، قالت لي زعما فرحات وكاع كتقارع فيا. قلت لها ما صاي وصلت، دوك غادي نروح نرقد، انا عيان، وزعما الصباح كي نوض نعيط لك. هيا صح، درنا 4 سوايع في الجبل. كي هودنا هذيك دخلنا في واحد ال village، رقدنا في واحد ال jardin، شفت هذيك اللي يتزلجوا فيها، هذيك زليجه هذيك. دخلنا الداخل ربعة تاع ناس، non كنا ثلاثة. كنا ريحنا شغل واحد حدا واحد، رقدنا حتى 8 تاع الصباح، البرد كتلنا. ايا 8 قال نوضو منا باش زعما كل واحد يتحرك. اه bien sûr. ايا نوت درت الويفي. ايا ها شنديرو؟ قعدوا يتمشوا منا، يروحوا بلاصة هادي، يعاودوا يروحوا هادي، يروح. انا شغل رحت خليتهم ورحت وحدي، رحت وحدي. قلت لهم شاش رانا كل ندير واحد نروح يدبر واه راسه. كل واحد يدبر، شغل تضيع الوقت. من بعد شفت واحد المرا وهي وراجلها ركبوني معاهم، وصلوني في واحد البلاصه، تمشيت بدلت village شغل. كنت تبان صغير هكا 13 واه سنه. صغير، شغل ركبوني معاهم، حسبوني نسكن تماك. ايا تمشيت، من بعد خرجوا لي زوج مغاربة كانوا ب les trottinettes هكا. رحت عندهم، قلت له خويا زعما بين charger تليفون. ايوا قالوا لي روح روح معانا. رحت شريت الماكله، درت تليفوني تشارجا. بعد قلت لهم وروا لي كي نركب. رحت لاليكونت، واليكونت كان عندي وتحاومتي تماك. عليلو. ايا ركبت train، شريت billet من الكارتاخينا، رحت لاليكونت. بعد هذا صاحبي رحت بت عنده، هو اللي زعما هو اللي استقبلني. استقبلني. من بعد دخلت ال foyer تماك في اليكونت. هذه في الاليكونت؟ اه في اليكونت خويا ما درنا والو. دخلت ال foyer ما قديتش نرقد، والله ما قدرت نرقد، شغل ما درنا والو. كيفاش ما درت والو؟ Foyer ما تبقاش تريح، ما تبقاش تريح à l'aise. كاين بزاف les mineurs. واه كانوا كاينين بزاف مغاربه، شغل ما تبقاش تخرج، تقعد كاع النهار مبلعين عليك، يقلعوا عليك تليفون والماكله غير الحوت، ما يخلوكش تخرج، interdit خرج. ما يخليكش تخرج؟ ما تخرج، ما تقرا، ما تخرج، ما دير، تقعد واش مريح. دير؟ مريح تلعب play ولا هاكا مريح، غير شغل اللي يخرجوا اللي يكونوا زعما مطولين في هذا ال foyer. فاهم، زعما القدم هما اللي يخرجوا. كمل لي. ايا من بعد قلت لهم انا نخرج، ما نجمتش. قدرتش. رحت عنده، شغل كي تدخل يدسوا لك دراهمك. قلت لهم عطاوني دراهمي، وقيلا قالوا لي واحد 20 اورو ولا بالعاني. من بعد قلت له حل عليا الباب، قال لي لا، قال لي روح خرج، قال لي صاي، قال لي غادي نعيطوا la police. عيطوا لهم. اسمع، حبس عذاب في واه عذاب. رحت نقصت في واحد ال portail، رحت بدلت قشي direct باش ما يعرفونيش، parce que يقولوا لهم شراه لابس. من بعد رحت عند صاحبي، قلت له ها شو صرا. خرجت، ايا بت معاه 2 jours. من بعد شريت البي لبرشلونة direct. Même انا كنت باين نروح لها. ايا طلعت لبرشلونه، وصلت تماك، دخلت في commissariat، قلت لهم زعما باللي جا واحد معايا ترجم. انا mineur. اه قالها واحد، قال لهم هذا mineur زعما بين ندخله foyer. ايا قالوا لي ريح، صح قعدت مريح كاع النهار. ايا الاخر جاو Cruz Roja، شو الهلال الاحمر تاعهم، طلعونا في واحد البلاصة في الليل في الجبل. ايا شغل هذوك الايامات كانت شغل كان واحد الفيروس يدور في اسبانيا اللي يفوتوا لك زعما يديروك واحد الحاجة هنا تدخل فيني في الداخل. ايا من بعد دخلنا، دخلوني مع واحدين شلافه كانوا معايا. ايا من الغدوه من داك كانوا شغل كاين ماكله حلال تماك، يعطوك تاكل، يفوتوا لك ويعطوك القش. شغل تريح في غابه، عندك تلعب بولا، تاكل وراك مريح à l'aise. فاهم؟ ما يخوفوك، ما يهضروا لك حاجة ما والو، يهضروا معك à l'aise. من بعد شغل يقولوا لك زعما انت كيفاه جيت وتحكي لهم وكاع. من بعد هما مادامك راك شغل من راك عندهم، و même temps هما راهم يحوسوا لك وين يحطوك، زعما يحوسوا لك على foyer يحطوك فيه. صحيح. قعدت عندهم سيمانه من بعد. ما حبيتش اسبانيا، ما فيزيتهاش كاع. واه، ما من بعد داونا طاراغونا حدا اسبانيا، ماشي بعيد عليها، ماشي بعيد على برشلونه. على برشلونه. ايا تماك في ال foyer غاية خو، على باس والله كنت تاكل غايه، يشرو لك القش، يشرو لك زعما كل حاجه، يشرو لك منها زوج، زعما زوج تريكويات، زوج فيستات، زوج سراويل، زوج تاع les Adidas. وعلاش خرج من عندهم خو؟ دوك انا جايين بشوية بشويه. تريح، تاكل الماكلة حلال تما، كاين مغاربة les Algériens، و obligé زعما تقرا، يقلعوا لك تليفون 2 سوايع من زعما من 1 ل3، parce que باش تقرا، باش تتعلم. من يعلموك حشيه يعطوك واحد ال sac فيه ساندويتش وفيه زعما نقولوا تفاحة وقرعه limonade وقرعه ما، يحطوك في واحد ال rond-point، يقول لك زعما على 4 سوايع نعاودو نتلاقوا هنا، زعما روح حوس ونعاودو نجو هنا. انا كانوا يدوني، كنت نهود البحر ريح، parce que كاين port تماك شباب في طراغونا. ايوا من بعد على 8 تدخل تتعشى، ايا تفرجوا كاش فيلم لا، وكل واحد يطلع يرقد، فاهم؟ زعما تعيش غاية. و des fois يدونا نلعبوا بولا. بصح كاين الحل ومن بعد كاين كوارط. واه كاين الحل، يديروا لك les démarches، يقول لك زعما وانت على مريح. عطينا كواعط. انا خويا كان هنا في فرنسا كان حبيت في تدخل فرنسا. عنده. خويا شغل عندي بزاف ما شتاش، كان عندي 5 سنين ما شتاش، كنت متوحشه. ايا قلت وشاه في ميزيك شي قالوا لي كون عندك passeport نشرو لك ال billet تروح تشوفوك وتعاود تولي. انت ما عندكش ما passeport؟ كانش عندي passeport. وين كان ال passeport؟ ما عنديش كاع passeport. كيف؟ ما في البلاد وما درتهاش والله، راه عطيت لك زعما لو اسمح لي اسمح لي، تسمى passeport ما عندكش؟ Non، ما عنديش. ما خممتش باللي تسحق ما passeport؟ الاخر pièce d'identité ما كنتش عندي، حرك direct. ما عندكش تشكر. ما عندي والو، حرك direct. ايا الاخر خرجت من ال foyer، حطوني. رحت لخوك. اه رحت، ركبت، رحت la gare، رحت ركبت، كاين واحد البيس لا كاين واحد ال train من برشلونة شغل يدخل لفرنسا، ركبت فيه. انا ما كنت نعرف لا نهدر لا والو. رحت لبرشلونة، من برشلونة ركبت ال train، خويا شغل كان يوري لي كي تركب. يقيديك. رحت عند الحدود، ركبت بلا billet بلا والو. جا عندي ال contrôle، شغل شافني صغير ومنه، ترجمت له، قلت له زعما ال billet تاعي زعما شغل كنت شاريه وداو لي sacoche تي وراني رايح دروك عند خويا. ايا صح، ما قال لي والو. من بعد عند الحدود خويا جا عندي، خويا جا ريكيبيراني، دخلت اسبانيا وعاودنا ولينا. من بعد رحنا بيربينيون، من بيربينيون طلعنا لليون، من ليون جينا هنا لسانتيتيان. ومن تماك زعما تقد تقول بدات الغربة تاعي من تماك، من ذاك الوقت. خوك وين راه دوك خو؟ خويا راه في البلاد دروك، راه مع عمو. وكان هنا في سانتيتيان كي حرقوا؟ كان معايا، كان معايا. وعلاش حبط؟ هو في سانتيتيان شغل كانوا داوه dépôt. قباح شويه. شغل même بلا كواعط، شغل كانت واحد ال moment هنايا كانت مزيره. يدوروا. اي حكموه داوه ليون. بعد هو شغل كي طلقوه بغا يروح كاع من فرنسا، بغا يخرج يروح لالمان، يروح la Suisse. في الحدود تاع الالمان داوه dépôt. بعد dépôt شغل ça y est. شحال هو عندهم اللي حبطوه؟ عندها عامين هكا. عامين. عامين، 2024. وما انت خلصت عليك في سانتيتيان. واه. تسمى شغل هو جابك وما انا حبطوه. كنت باغي نعاونو لاسبانيا. فهمت. ايا بصح شغل ça y est، ما قادر ندير والو، فات فيا، قعدت هنا. من بعد دخلت ال foyer هنا، يجيبوك يسقسوك زعما. صحيت، انا هادي اللي راني حاب نلحق لها الفيديو، ال mineur في فرنسا. Parce que راني نشوف بلي les mineurs، اسمح لي على الكلمه، بصح راهم ضايعين اخو. La plupart. انا نتحمل مسؤوليتي parce que راني شاف، راني نشوف. احكي لي هذه كيفاش. هنا تدخل تروح لل département تاع la Loire، تروح تقول لهم بلا هي خويا داني، قال لهم هذا mineur ما نعرفهش، زعما بين دخلها ال foyer. ايا حطني تماك. من بعد جاو يهضروا معايا، كيسموك زعما مين تسكن وكاع، يجيبوا لك ترجمان يهضر معاك. ايا يقول لك غادي نحطوك في واحد البلاصة ويعطوك ثلاثة تاع les rendez-vous. الاول زعما تروح تحكي لهم كيفاش جيت وكاع، والزاوج تاني زعما تجيب لهم كواعط تاعك، وفي الثالث يقولوا لك لا يقبلوك ولا لا. انا منا درت ثلاثة تاع les rendez-vous هادوك درتهم، في الثالثة ça y est قبلوني parce que جبت لهم كلش original. صحيح. ايوا من بعد حطوني في واحد l'hôtel هنا في فورنيرو. يحطوك في واحد l'hôtel، قعدت تماك 6 mois. Parce que كان شغل جيت في نص العام ما بقاش دخلت قرا، قعدت نقرا. من بعد بدلوا لي foyer، داوني لبلفي. ايوا قعدت تماك، دخلت الصيف تماك فوته غاية. في سبتمبر جات القراية، يدخلوك تقرا شغل obligé القراية parce que واحد صغير اللي تقرا يقول لك. ايا انا قريت، درت شغل troisième تاعهم هنايا، كنت جديد، ما كنتش غاية، ما كنتش نعرف نهضر غاية. Logique logique. ومن بعد قعدت معاهم، خدموا لي فمي، داروا لي درسه تاع فضه. وتشوف. ها هادي هنا. درسه تاع فضه، وتاني فوتوا لي على ودني. يعني العام اللي فات درت opération على ودني، دخلت كوما تاني، قعد 7 سوايع وانا في السبيطار. خدموا لي carte vitale، carte bancaire، كارت تاني باش تدور، carte STAS هذيك تاع الترام والبيس. يديروا لك l'abonnement، تبغي تفوت اي حاجة يدوك، يديروا لك rendez-vous. يدوك تحوس في الصيف، les activités ديرهم. كانوا يدونا ال piscine، يدونا نلعبوا بولا، يدونا زعما ديروا les vélos، شو يدوك الجبال. ايوا درت les activités. واه، ديروا زعما les distances كبار ب les vélos. ايوا تفوتها غاية زعما لاباس. هي زعما l'important تاعهم تقعد عاقل وتروح تقرا، زعما لاق تنوض الصباح. Bien sûr. الصباح obligé تنوض، وما هادي حاجة اللي يبغوها. زعما كاين اللي ما ينوضش، راك فاهم، ما شغل ما يولوش صايك شغل يبدو يسمحوا فيه غير بشوية بشويه. ايا من بعد درت l'opération، دخلت نقرا في ال pâtisserie. ايه مليحه. واه، من بعد شغل ملي كنت مريض شوية حبست. من بعد العام اللي فات، هذا الصيف اللي فات، دخلت نخدم في الحوت. ايا في هذيك الحوت خويا ما بغات ديرني عبد عندها شغل كيما يقولوا. Direct. Direct من التالي. شغل نروح تستخسر فيا، شغل انا كنت مريض، تقول لي نقي لي la chambre froide. وفي المشتى على 7 تاع الصباح تقول لي دخل وتشمخني، تقعد تقيس عليا في الماء وكاع. علاه؟ وانا نستحمل، نقول زعما معليش، مهم ندي كواغطي. Bien على sûr. الكواغط معليش نخدم، وزعما ربي يحل، زعما ربي يحل بيبان الخير ان شاء الله. ايوا قالت لي، هي قالت لي غادي نستخسر فيك. دارت لي الوقت، شغل كنت نخدم بعيد شوية على سانتيتيان، كنت نروح بال train. ايوا كنت الاخر كنت كي نوصل تقول لي زعما غادي نبدل لك الوقت، ندير لك تخدم من 12 ونص حتى 8 تاع الليل، و8 ما كان لا train لا بوس، ما كان والو، زعما تاع الله يسهل. كنت obligé نعيط لل foyer باش يجوا يدوني كل يوم. هاي صح منا ما كان والو. واحد الخطرة شغل انا شريت trottinette باش نروح بيها، فاهم، des fois ما كاش train نروح بيها. وكون نقول لك ما تخلينيش نديرها تشارجو لا trottinette لا تليفون، يقول لي ما كاش charge، تقول لي الضوء يجيني غالي. زعما والله خويا كت هذه c'est une facho هذه. اوه، كانت هي وراجلها. C'est une raciste. صح. ايوا واحد الخطرة كنت خدام، ايوا بالجمعة نكمل 18:30، دخلت للدار منا درت trottinette تشارجا، ما على باليش شغل حسبوها تشارجات ولا قلعوا ال chargeur وانا ما كانش على بالي. الصباح نوت 5، 5:30 نوت منا، بدلت، عندي الوقت نخرج فيه 6:10، 6:15 نخرج. هو trottinette مديشارجيو foyer. قلت لهم عندكم منا درتها تشارجاو منا وغادي خدمة غادي نوصل retard. قالوا لنا احنا، قالوا لي احنا ما على بالناش. ايا صح رحت قعدت نجر فيها، قعدت نجر فيها تا وصلت la gare. من بعد من la gare ركبت ال train. بعد قعدت نخمم من la gare كيفاش نروح الخدمة parce que بعيدة شوية. ما عليه، جريتها، كانت النو تصب منا، جريتها وصلت الوقت على 7، ما درتش retard. بدلت القشي منا هوت. هذه هنا نهار التالي، زعما هنا وين حبست الخدمة. دخلت منا قعدت نمسح، غسلت المواعين منا، قعدت نمسح في ال comptoir. هي كانت تطيب les commandes، زعما يعيطوا لها، وراجلها كان ينقي في الجهة الاخرى. انا نقيت منا، قلت لي شاك دير؟ قلت لها زعما راني نقي في ال comptoir وقارع راجلي كي يكمل ايوا زعما نروح لاخر. قالت لي لا منا، قالت لي دير هادي. قلت لها بصح راجلك راه هنا. قلت لها غادي يكون نروح غادي تقولي لي زعما راجلي راه هنا عليك دير هكا، ما تبغيش عليه، فاهم. اي صح ما كان والو منا. من بعد راني نمسح في ال comptoir، شي تقول لي نبيل dégage. علاه؟ قلت لها علاه مدام؟ قالت لي dégage، زعما الله يسهل، ما تجيش تسمع بيك انا، خرج. ايا قلت لها صح، قلت بالك هي منرفيا دوك، زعما غير اليوم بالك بيت خرجني وغدوه بالك نولي. تما خلاص. ايا دخلت منا، رحت بدلت قشي، جيت خارج، جيت عندي، قالت لي نبيل او كون حاولتني كون خليتك. قول لها راحي. قلت لها بصح مادام. قلت لها مادام راني في 3 شهور راني خدام عندك. بديت عندها l'août، كانت تزقي، يدخلوا les clients منا، زعما نغلط هكا في كاش حاجه، كنت جديد. bien فاهم. sûr، bien sûr. كنت نغلط، تقعد تزقي ومنا انت ماكش باهي هادي وماكش باهي هادي وماكش باهي هادي. انا كنت نصبر، زعما خليها تهدر، يقول لك les patrons زعما خليهم يهضروا كي يكون. ايا صح، ما كاش مشكل منا. وهاد الخطرة كاين واحد الحوته هكا اسمها la raille. اي la raille. كاين الصغيرة وكاين الكبيره. دخلت واحد ال client قالت لي دير لي، زعما دير لي زوج les tranches من الحوته الصغيره. وهي الحوته الصغيرة تنباع entière، راك فاهم؟ تنباع complet. ما تقسمش. واه، والكبيرة تنباع، ينباعوا les tranches. اي صح، قلت لها صح مدام منا، درت لها زوج تاع les tranches. من الصغيره. واه، من الصغيره. ما غلط. اه، جات شافتني، قالت لي خدمي من يدي هكا، قالت لي قدام les clients، كانوا نساء تما كي، قالت لي dégage. تبهديله. قدامها. على بالك شغل تماك كنت نحس روحي شغل كون يدفنوني تماك معليش، فاهم؟ au moins نبعد على هذا. قلت خلاص انت c'est bon، السلام عليكم. ايا رحت من رحت هدرت مع éducateur تاعي، قلت له هاشا كاين وهاشا كاين، قال لي ما ديرش عليها من. ايا ça y est، جا داك النهار قالت لي نبيل منا كنا. ايا déjà قلت لهم زعما ça y est، بزاف العذاب، même كنت شغل كنت نخدم 3 سيمانات ونقرا سيمانه. كنت نروح نبات في ال lycée parce que جاي بعيده، شغل من بعيدة قادر دير l'internat، فاهم؟ تبات تما. ايا صح، ولات تعيط ال lycée دير لي les problèmes معاهم. اسمع، ولات دير لك les problèmes. واه، ولات دير لي les problèmes. parce que ولات شغل كيما نقولوا حنايا نقطة سوداء في الاخر تاعها. هي شغل يعيط لها غير الجمعه، يعيط شغل تعيط لهم تقول لهم ماشي كاين ماشي كاين. فهمتك. ايوا شغل كي حاب كي طردتني l'école ما بغاوش يعاونوني. خسرت لك même la relation مع خرج شغل كي تحبس خدمة قادرين زعما l'école يحوسوا لك على الاخر، زعما تمتم، راك فاهم؟ ايا قالوا لي لا، ما نعاونوكش منا تاني. ايا قلت صح معليش. ومن بعد شغل كي حبست كنت في بلفي، كانوا دايرين واحد الشاف تاع foyer، هذا الشاف دزيري وشغل حركي كيما يقول حركي، كان يستخسر فينا، ما كاش العرب قاع سرحهم من ال foyer. direct. عربي ما يخليش، راه كاين واحد باقي. هو عربي؟ عربي، هو algérien. هو شغل على بالنا ما يبغيش علينا، بصح تقبها بزاف، كان يجي contre نا، كان يقلع لي الخلصه، كان شغل كان باي يخرجني، زعما تاع تخرج. وانا في ذاك ال moment كنت بلا خدمه، شغل كانت صعيبة زعما كي تكون في نص العام صعيبة باش تلقى خدمه، ماشي كيما زعما في سبتمبر. bien sûr. قلت له ميسيو راني نحوس ما لقيتش، ما عندي ما ندير. قلت له زعما راني نروح ال marché، راني نرفد مع الناس يطلقوا عليا دراهم باش ما نقعدش هكا. جا واحد النهار ايه قال لك زعما ça y est ومنا ومنا. ايه قلت لهم زعما ما عندي ما ندير، زعما بيتبدلوني بدلوني. Déjà même انا وكرهت من تماك. ايا بدلوني، وثاني في هاد ال foyer اللي راني فيه دروك. شوف، في البداية كي تكون بلا خدمة يزيروا عليك، شغل تحكمك dépression صعيبة بزاف، هاد ال dépression تاع les mineurs صعيبة بزاف. هيا من بعد بشوية بشوية راني l'éducatrice تاعي هي كلش في l'éducatrice، parce que علاه؟ كي يبغوا يحوسوا يفهموا عليك يروحوا يسقسوا l'éducatrice تاعك، راك فاهم؟ وإلا كنت معاها مليح غادي تقول لهم هاشا كاين وهاشا كاين وهاشا كاين، راك فاهم؟ اه فهمتك. وهذا الخطرة شغل انا éducatrice تاعي شغل تبغيني، راك فاهم؟ راني زعما des fois ندوقها صوالح تاع بلاد. ولا ذكرت فيك انا معاك. واه، شغل نهضر معاها غاية. كاين اللي شغل كي يهضروا معاها ولا شغل اللي يزيروا وجوههم، راك فاهم؟ ايه. ماشي. فهمت، بصح انا دوك راني حاب نلحق المفيد. غاية. Est-ce que كي لحقت 18 سنة حدير كوارط؟ واه، هدرت معاها. قلت لها زعما تعاونيني باش نلقى خدمه. هي قالت لي صح، كترسلني تعطيني les adresses وانا نروح. هذا الخطرة لقيت راني في boulangerie، لقات لي patronne قالت لي روح شوفها، قالت لي دير stage، ولا زعما stage كان مليح زعما ت proposer لك apprentissage. قلت لها vas-y، ما كاينش مشكل. دروك راني فوت في stage، راني درت سيمانه من نبدا من 6 تاع الصباح حتى 1:30. السيمانة الجاية تاني ولا الا زعما الا ال patron قبلتني دير راني لك نبدا. واه، هنا les mineurs ما ي profiter فيهم. ديرها. Surtout الا ما كنتش تعرف يدوك يخونوا بيك، يقول لك زعما او روح انت mineur ما يديروا لك والو، روح تشو دير لي هادي، راك فاهم؟ كاش حاجة انا نسلكك ونهربك ومنو. هنا les mineurs لا كي تجي ما تخالطش العرب، راك فاهم؟ ما تريحش معاهم، لها في خدمتك، تعلم la langue، روح تقرا، و surtout الخدمه، parce que القراية نعرف هنا واحد كان يقرا داك وعطاه. داهم 19. عطاوه كواغط بصح تاع ال étudiant، ما قاد يخدم، ما قاد يهود بلاد، ما قاد يدير والو. ما عطاولوش كواغط. واك شغل اللي قلاه autorisation de travail. فاهم؟ وصعيبه باش ديرها. باش تجيبها، نعرفها autorisation travail، نعرف باش ديرها. سما la préfecture كي توصل 18 هما يشوفوا 6 mois قبل 18. كيما انا باقي لي من على ال 18 باقي لي. راك في المسار دوك. واه، دروك هو الصح، الا بديت نخدم فيها وفي الخير، الا ما بديتش نخدم راني بين وبين. parce que صعابت بزاف. صعابت، تحكي لنا. صعابت بزاف بزاف بزاف. هذا الخطرة درت rendez-vous في département، شغل هما l'état، شغل l'état français. قالت لي على جال amende ولا على جال زعما ما عندكش assurance تاع trottinette QTF. Même mineur خو؟ Même mineur، les mineurs déjà. قالت لي زعما تدي الاخر، تدي amende ما تخلصهاش QTF. Direct. Assurance تاع trottinette ماشي مخلصة QTF. اي حاجة زعما دروك راهم يتسبوا هما بروحهم يبغوا هاد الصوالح، تصرى اي حاجة QTF. Direct. Direct من التالي. ايا انا ان شاء الله يا ربي دوك. ان شاء الله ربي يوفقك. على كل حال انت راك هنا، ربي يوفقك. حنا ماذا بينا ال mineur ما يحرقش direct carrément. لا، هي ال mineur خويا تحرق، بصح لك تعرف وين تروح وتعرف وين تقعد. كيما انا ندمت لي جيت فرنسا، كون قعدت في اسبانيا كون راني مع ما دروك. على بيا انا الجرجير وعلى بيا. والغربة شحال عندك كاع انت؟ 5 سنين؟ في ديسمبر نقفل 4 سنين. يا راك بزاف خويا. وفاتت بالخف، عبالك والله الا فاتت بالخف، تمتم ما تحسش بيها. هي الصوالح اللي ندمت عليهم، ندمت شغل اللي ما شغل ما قعدتش وحدي ورحت تعلمت وحدي ورحت درت la langue ورحت درت الخدمه، راك فاهم. انا عجبتني قعدت ندور منا ومنا، بصح مازال مزية تفطن على البكري. هي هذاك هو الصح، مين تفطن على البكري هذاك هو الصح، زعما تقادر زعما ما تنغبنش، وين تروح راك تعرف. كيف الحمد لله تبان عاقل، ماشي تاع دخان، ماشي تاع سرقه. ما كميش، انا نتريني، راني نتريني في la salle. وكاين تاعنا وين يوتيليزيهم؟ اه كاين. واش يديروا بهم زعما؟ يخونوا. Direct. ولا زعما راه يتمشى معاك، زعما يطيحوا la police ولا يخلي لك صوالحه، يقول لك هاك، زعما يكون رافد la drogue. يقول لك هاك. وهذه صرات بزاف، و les mineurs داوهم، وكاين اللي خسروا كواعطهم على جال هاد الصوالح. هكذا؟ والله لا كاين اللي خسروا كواعطهم على جال هاد الصوالح. هما ما يبغوش هاد الصوالح. La préfecture تشوفك زعما الا قريت، الا خدمت، الا ما عندكش les problèmes مع la police، الا ما عندكش les problèmes مع éducatrice في ال foyer، زعما الا ما ديرش مشاكل، الا ما تدابزش. اه bien sûr. فاهم؟ ثم اللي الواحد يقعد عاقل كما قلت لك، يروح يقرا، يخدم، يدير métier. نقول لك direct، نواجهك، est-ce que c'est dur باش تحكم في صلاتك، باش ما تسرقش، باش ما وانت مازالك 13 سنه؟ بزاف. On est d'accord؟ بزاف بزاف. انا هاد le point راني حاب نحقق. بزاف بزاف. انا كيما قلت في هاد زعما باش ما هنا كلش رخيص. La drogue كلش رخيص. وكاين كاين عند كاين، ماشي زعما. كاين، واي بلاصة تروح راك تمشى قال لك. انا هاد le point اللي راني حاب نلحق له. كلش رخيص، وصعيبه صعيبة صعيبة باش البنادم ما يروحش لهاد الصوالح. ايه exactement، surtout صغير. Parce que واه كلش ساهل، كلش زعما 2 euros 50 هاراك تجيب صاروخ، هاراك زعما ديرو كيما تاع بلاد هذيك 25 25 تجيبو طرف، هنا 5 5 تجيب 10 زطله. اي بلاصة راك تمشى تجيب صوالح. كاين كلش. ساهلين، كلش كلش ساهل. Alors imagine كاين des majeurs، حنا des majeurs اللي جيت كبير l'Europe وكاين اخطاء، donc imagine le mineur. Le mineur خويا اللي تلها في صلاتك وفي ال sport، surtout sport. هنا ال sport هو الصح بالتالي، parce que علاه؟ كيما كل ساهل في la drogue تاني سهلة في ال sport. علاه؟ كاين الماكله، اللحم رخيص، les pâtes رخاص. كاين راح نجري. عندك هنا تجري صباح، راك فاهم. اي بلا اي حاجة عندها حل تاعها، كيما sport هو المليح كاع. الله يبارك، راك تبان عاقل. والله شغل ماذا بيا انا في البلاد كنت نتريني جيدو، ماذا بيا زعما كون كملت جيدو تاعي هنا. ولا كيما في اسبانيا كنا نلعبوا بولا، فاهم؟ Obligé تلعب بولا، obligé يقول لك تروح تلعب كاع، لما تلعب زعما obligé تروح للستاد تريح. شغل يرجعوك تحب الحاجه، شغل الحاجة تاع sport، تاع loisir، فاهم؟ ايوا، ونسقسيك انت شت عيب هذاك des mineurs ما رفدوش كوارتهم؟ كان بزاف. بزاف. بزاف، parce que هي حياته 5 سنين ولا 4. انا نتمنى لك ان شاء الله ترفد كوارتك ما بيت راك هنا. Mais انا مع عباد يجوا des mineurs، انا je suis contre، surtout على التربيه، على الصلاه، على السرقه، على بزاف عفايس. بلا ما ندخلوا في les détails، كاين عفايس graves. خويا نبيل، donc le plus important c'est الصلاة والرياضه. الصلاة والرياضه، هذه هي. توحشت البلاد، توحشت شوية البلاد. توحشت توحشت الدار. الحومة، توحشت الدار. البلاد. علاش ديما كيتشوف فيك وخوك اللي راه في البلاد، اللي حكام في سانتيتيان، قولوا رانا fac de l'Europe. والله لا توحشتهم والله. قولوا كلمة ويشوف فيك. والله لا كاتكا. توحشتهم، وان شاء الله ماذا بيا ندير كواغطي والعام الجاي نصوم الله. معاهم. ان شاء الله. نهود البلاد، نروح رمضان نفوت، شغل ça fait plaisir دير كواغطك، تكون بخدمتك. هي الساعة زعما تكون خدمة، عندك دارك هنا. في مي تكون زعما مي توصل 18 obligé تخدم، parce que يقول لك زعما كي توصل 18، كي غادي تخرج من ال foyer، يقول لك غادي تروح ال département، ما يطلقوكش بلا ما تكري برا، راك فاهم؟ زعما يقول لك كي تخدم دير économie باش تخلص الكريه تاعك، زعما شهرين ولا ثلاثه، زعما هما هذا هو الصح باش ما يسمعوش. هذا هو الاخر تاعهم. ولا زعما ما كنتش خدام ولا قادر دير معاهم contrat jeune majeur، زعما après 18، باش تلايم دراهم وكاع. قد ما تلايم دراهم الكريه، هيا تسني معاهم contrat، قال انا غادي نخرج، صاي لقيت كريه وغادي نروح، زعما شكرا على كل حال. بارك الله فيكم، صحة وعلى خير. واه، هذه هي. سما بالموضوع mineur ماشي سهل انا. mineur ماشي سهله، ماشي سهله. Il faut être combattant, il faut il faut كيما قلت لاق تكومباتي، لاق، parce que يصروا لك صوالح بزاف هنايا ما تكونش تقارح فيهم، راك فاهم؟ كيما انا ولاد حومتي وقفوا معايا، الحمد لله يا ربي. ولاد حومه نعرفهم وقفوا معايا. c'est des majeurs هذو. واو، des majeurs. هي شغل دير صحاب، بصح عرف شكون اللي عرف صاحب من الصاحب اللي ديرة. كيما صاحبك اللي يبغيك، كاين اللي صاحبك تاني زعما شغل تريح معاه، تدورو، ترينو، تروحو تصلو، تروحو ديرو صوالح شابين، ماشي كيما صوالح زعما صاحبك يقول لك اه هاك سي هادي، هادي تعجبك، هاك كمي، هاك دير ريح، هاك تعلم دير هادي، هاك دير هادي. هادو ما نصحكش تقعد معاهم. يا خويا، ان شاء الله نكونوا كيما نقولوا فدنا des gens اللي راهم يشوفوا فينا، وانا نتمنى لك ان شاء الله غير الخير في المسيرة تاعك، وان شاء الله نعاودوا نتلاقاو la prochaine fois. ان شاء الله. كاش ما وتكون فريت ان شاء الله، ان شاء الله تكون فريت كواغطك خو. ان شاء الله. باذن الله. حنا ماذا بينا كاع كيما رانا، ماذا بينا اللي mineur ما يحرقش. على des fois شغل كي تحاكمك dépression تولي تخمم، تقول شا جابني لهنا؟ شاني ندير هنا؟ انا علاه بيا في البلاد كنت عايش مع ما كنت صغير، كنت نروح نقرا، ناكل، نشرب، مريح مع خوتي. شفت. زعما شغل رمشة عين تلقى روحك في صوالح هكا bizarre، فاهم؟ يا خويا، ان شاء الله ربي يجيب الخير العزيز. إن شاء الله يا رب. وان شاء الله كيما نقولوا احنا بلادنا تسقم ونحطوا كاع نعيشوا في ان بلادنا. شاء الله، والله ماذا هيا روح. فاهم. قول كلمة اللي عجوز يما كيتشوف فيك، خلينا من يمين. ما خويا توحشتهم والله لا. يا خويا. توحشتهم. قول هاك. ما توحشتك، وان شاء الله ربي يطول في عمرك، وان شاء الله نجي نشوفك، وان شاء الله الا كتب ربي نجيبك هنا تعيشي معايا في اوروبا ونكملوا حياتنا، فاهم؟ ماذا إن شاء بيا الله. نعيش مع عما. ان شاء الله. ماذا بيا. parce que والله. وحدها مسكينه. وحدها مع خوتي كبار، خويا متزوج كبير وعندي خويا الوسطاني شغل يخدم هكا، فاهم؟ وان شاء الله ماذا بيا، توحشتهم انا. ربي إن شاء هذه la vérité. ان شاء الله ربي يلاقيك بهم le plus tôt possible. ان شاء الله يا ربي، والله ان ماذا شاء الله. بيا. العزيز، ربي والله. يحفظك. الله نبيل. يحفظك. ربي يحفظك. او ما شاء الله mineur بصح يبان عنده في راسو عاقل ما شاء الله. donc حنا ماذا بينا خويا العزيز ال majeur كل واحد يدبر راسو. حنا لا للحرقه، bien sûr تجي تجيب فيزا، حنا كيما نقول لهم كاع جو فيزا باش تعرفوا المخاطر تاع mineur ولا majeur. c'est كاع اوروبا كاع واعرة خو، ماشي غير ما لازم ما يعطوكمش غير العفايس ال positif، يعطوكم le négatif، هكا تعرف تخير. كيما كاين واحد جاز معايا قال لي العزيز، قال لي كنت نشوف ال négatif، قال لي سما كي جيت شفت ال négatif ما خلعنيش، قلت له بلي كاين هكاك في l'Europe، فهمني؟ بصح كاين عباد يجوا يقول لك الدراهم مرميين في الارض وما كذا. هذه jamais jamais. voilà. même déjà كيما مليحة كيما ماشي مليحه. للكورو صعيبه، même éducatrice تاعي تقول لي حنا les Français وصعيبه باش نلقوا خدمه، قلت لي حسيره انتم حراقه. ان شاء الله يا ربي يكون مع جميع حراق، وتحية الجزائر وتحية الجزائريين وتحية الحراقه والعزيز ديزات، خويا العزيز من فرنسا. حاجة مع نبيل، تفضل. حاجة زعما التالية les mineurs كي تجي هنا، sport. sport. sport خو، sport هما هذاك شغل كي تشوفك تروح تريني غادي تريح moralement، ما غاديش تولي يحكمك زعما الاكتئاب فاهم؟ ما توليش ما غاديش شغل تبلع عليك الدنيا، راك فاهم؟ صلي صلاتك، تريني، وقرا وخدم وجبد على الناس كاع، راك فاهم؟ هاد النصيحة ماشي غير les mineurs، كاع. كاع، واه كاع، لا surtout les mineurs، زعما اللي يجي وراه باغي يدير حياته، sport يا خويا، تريني هنا. الله. كل ساهل، كل ساهل، كل ساهل. ان ان شاء الله mon frère، بارك الله الله فيك. يحفظك. Au plaisir mon frère.